الحمد لله وحده والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم من حمده ونفخه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من حمده ونفخه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم حميم والكتاب المبين إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين إنا أنزلناه إنا أنزلناه إنا أنزلناه إنا أنزلناه إنا أنزلناه إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين. راکیہ ٹی وی آفیشل یوٹیوب پہ یہ میرا چینل ہے. اللہ رب العالمین کے پاک کلام کے نوری تعویذات کا یہ چینل ہے. سورۃ الدخان اس کی بہت بڑی فضیلت ہے. یہ میں اس کا ذکر کروں گا، خاص کر وہ آیات مبارکہ جو جادو، حسد، نظر بد یا شیاطین جنات کو آپ کے جسم سے اتار دے گی. مثال کے طور پر اللہ فرماتے ہیں انا انزلناہ، بے شک ہم نے اتارا ہے. کس کو؟ اس قرآن پاک کو. یہاں پر ہم نے نیت کی ہے کہ اے اللہ ہم تیرے اس کلام کی برکت حاصل کرنا چاہتے ہیں تو اتار دے ہمارے جسموں سے ہر بیماری کو. انا انزلناہ، اس کا شان نزول کچھ اور ہے، لیکن نیت انما الاعمال بالنیات، ہم اللہ سے اس کی برکت حاصل کرنا چاہتے ہیں. اللہ کی مدد سے ہم اتارنا چاہتے ہیں آپ کے جسموں سے ہر حسد کی بیماری، جادو کی بیماری، نظر بد کی بیماری، شیاطین کے اثرات جو خون کے اندر ہیں. انشاءاللہ اللہ اتار دے گا. توجہ سے سن لیں. جن میرے بھائیوں نے، میری بہن بیٹیوں نے اس چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا، اسے ضرور سبسکرائب کر لیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم آمین والکتاب المبین إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين إنا أنزلناه
إنا أنزلنا إنا أنزلنا إنا أنزلنا إنا أنزلنا إنا أنزلنا إنا أنزلنا إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين فيها يفرق كل أمر حكيم أمرا من عندنا إنا كنا مرسلين رحمة من ربك إنه هو السميع العليم رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين لا إله إلا هو يحيي ويميت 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 يحيي ويميت لا إله إلا هو يحيي ويميت لا إله إلا هو يحيي ويميت ربكم ورب آبائكم الأولين بل هم في شك يلعبون فارتقب يوم تأتي السماء بدخان مبين فارتقب يوم تأتي السماء يوم تأتي السماء بدخان مبين بدخان مبين بدخان مبين بدخان مبين بدخان مبين بدخان مبين فارتقب يوم تأتي السماء بدخان مبين بدخان مبين بدخان مبين بدخان مبين بدخان مبين يغشى الناس يغشى الناس يغشى الناس هذا عذاب أليم يغشى الناس هذا عذاب أليم يغشى الناس هذا عذاب أليم هذا عذاب أليم هذا عذاب أليم هذا عذاب أليم يغشى الناس هذا عذاب أليم ربنا اكشف عنا العذاب ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون ربنا اكشف عنا العذاب
إنا مؤمنون ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون أنى لهم الذكرى وقد جاءهم رسول مبين ثم تولوا عنه وقالوا معلم مجنون إنا كاشف العذاب قليلا إنكم عائدون إنا كاشف العذاب قليلا إنكم عائدون يوم نبطش البطشة الكبرى إنا منتقمون يوم نبطش البطشة الكبرى إنا منتقمون إنا منتقمون يوم نبطش البطشة الكبرى إنا منتقمون يوم نبطش البطشة الكبرى بطشة الكبرى نبطش البطشة الكبرى يوم نبطش البطشة الكبرى إنا منتقمون ولقد فتنا قبلهم قوم فرعون وجاءهم رسول كريم أن عادوا إلي عباد الله إني لكم رسول أمين وأن لا تعلوا على الله إني آتيكم بسلطان مبين وإني عُذْتُ بربي وربكم أن ترجمون وإني عُذْتُ بربي وربكم وإني عُذْتُ بربي وربكم أن ترجمون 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 وإني عُذْتُ بربي وربكم أن ترجمون
وإني عذت بربي وربكم أن ترجمون وإني عذت بربي وربكم أن ترجمون وإني عذت بربي وربكم أن ترجمون وإن لم تؤمنوا لي فاعتذرون وإن لم تؤمنوا لي فاعتذرون وإن لم تؤمنوا لي فاعتذرون فدعا ربه أن هؤلاء قوم مجرمون فأسري بعبادي ليلا إنكم متبعون فأسري بعبادي ليلا إنكم متبعون واترك البحر رهوا إنهم جند مغرقون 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 كم تركوا من جنات وعيون وزروع ومقام كريم ونعمة كانوا فيها فاكهين كذلك وأورثنا قوما آخرين فما بكت عليهم السماء والأرض وما كانوا منذرين ولقد نجينا بني إسرائيل من العذاب المهين من فرعون إنه كان عاليا من المسرفين ولقد خطبناهم على علم على العالمين وآتيناهم من الآيات ما فيه بلاء مبين إن هؤلاء ليقولون إن هي إلا موتنا
موتاتنا الأولى موتاتنا الأولى وما نحن بمنشرين فاتوا بآبائنا إن كنتم صادقين أهم خير أم قوم تبع والذين من قبلهم أهلكناهم والذين من قبلهم أهلكناهم أهم خير أم قوم تبع والذين من قبلهم أهلكناهم إنهم كانوا مجرمين وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما لاعبين ما خلقناهما إلا بالحق ولكن أكثرهم لا يعلمون إن يوم الفصل ميقاتهم أجمعين يوم لا يغني مولا عن مولا شيئا ولا هم ينصرون يوم لا يغني مولا عن مولا يوم لا يغني مولا عن مولا شيئا ولا هم ينصرون إلا من رحم الله إنه هو العزيز الرحيم إن شجرة الزقوم طعام اليتيم كالمهل يغلي في البطون كالمهل يغلي في البطون كغلي الحمير كالمهل يغلي في البطون كالمهل يغلي في البطون كغلي الحميم كالمهل يغلي في البطون كغلي الحميم يغلي في البطون يغلي في البطون كالمهل يغلي في البطون كغلي الحميم خذوه فاعتلوه إلى سواء الجحيم ثم صبوا فوق رأسه من عذاب الحميم
من عذاب الحمیم ثم صبوا فوق رأسه فوق رأسه فوق رأسه فوق رأسه فوق رأسه فوق رأسه من عذاب الحمیم من عذاب الحمیم ذق إنك أنت العزيز الكريم إن هذا ما كنتم به تمترون إن المتقين في مقام كبير إن المتقين في مقام أمين في جنات وعيون يلبسون من سندوس واستبرق متقابلين كذلك وزوجناهم بحور كذلك وزوجناهم بحور عين بحور عين بحور عين بحور عين كذلك وزوجناهم بحور عين يدعون فيها بكل فاكهة آمنين يدعون فيها بكل فاكهة آمنين لا يذوقون فيها الموت إلا الموت الأولى ووقاهم عذاب الجحيم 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 لا يذوقون فيها الموت إلا الموتة الأولى ووقاهم عذاب الجحيم عذاب الجحيم عذاب الجحيم عذاب الجحيم فضلا من ربك ذلك هو الفوز العظيم فضلا من ربك ذلك هو الفوز العظيم فإنما يسرناه بلسانك لعلهم يتذكرون فارتقب إنهم مرتقبون فارتقب إنهم مرتقبون فارتقب إنهم مرتقبون مرتقبون فارتقب إنهم مرتقبون فارتقب إنهم مرتقبون فارتقب إنهم مرتقبون فارتقب إنهم مرتقبون آمین یا رب العالمین۔ اس سورت کو آپ نے صبح شام پڑھنا ہے انشاءاللہ۔ ہر قسم کے جادو کے اثرات ہیں، نظر بد ہے، حسد کی بیماریاں ہیں، سر میں دماغ میں ہے یا پیٹ میں ہے یا پورے جسم میں چمڑی میں ہے یا خون کے اندر ہے، اللہ کے حکم سے یہ سورت الدخان مکمل میں نے پڑھی ہے انشاءاللہ الرحمن۔ اللہ کے فضل سے جو شیطان جنات ہیں اللہ کی طرف سے غائبانہ آپ کی مدد ہوگی، سورت کی برکت سے دعا ہی دعا نظر آئے گا، اور اس میں شیاطین جو ہیں وہ جلتے مرتے موت آتی ہوئی انہیں نظر آئے گی۔ آپ کو آنکھیں بند کر کے اسے سنیں، اللہ آپ کو ضرور شفا دے گا۔ یہ اللہ کے پاک کلام کے نوری تویزات ہیں، بڑے برکت والے ہیں، یہ بڑی صورتیں اعلیٰ قسم کی ہے الحمدللہ۔ پورا قرآن پاک ہی ماشاءاللہ اللہ ہے، اللہ سے دعا ہے اللہ آپ سب کو اپنے اس پاک کلام کی برکت سے شفا دے، اللہ ہم سب پر رحم فرمائے۔